बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। कुछ नहीं बचाया उसे अबू बकर कहते हैं, जो गार में नबी के साथ था उसे अबू बकर कहते हैं। قال يا نبي الله زدني قال استقم ولد. Was caring to the men. The cruelness was about to end, and the human was not acted as the human but eventually as the animal. اليوم عن الأخلاق والحسنة إن حسن الخلق صفة من الصفات. A report to the British Council of India on February 2nd, 1835. He said, I have traveled across the length. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. اليوم عن الأخلاق الحسنة إن حسن الخلق صفة من الصفات العظيمة وعمل من محاسن الأعمال. من اتصف به فقد من الله عليه ورزقه بخير ما رزق الله. الوجه وقلة النفور وبذل المعروف وسلامة القلوب من الأذى والشرور. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. يا عباد الله، المسلمون فتحوا بلادا إسلامية لم تتحرك إليها جيوش ولم تزلزل بها عروش ولم يرفع بها سيف ولا رمح، بل تجار صالحون بأخلاقهم حققوا الفتح فكان فتحا خلقيا. ذهبوا يتعاملون بالدرهم والدينار. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. मशरिकी तो सिरे दुश्मन को कुचल देते हैं, मशरिकी तो सिरे दुश्मन को कुचल देते हैं, मगरिबी उसकी तबीयत ही बदल देते हैं. My respectable teacher and my dear brothers, today the title of my speech is our education system. When we study the history, we find that until the time when there was the Muslim government in India, the society was well educated and prosperous. Indian products were famous in Europe, but when British came in India for business, they tried to occupy everything and tried to make the Muslim slave. During that time, people of such calibers that I do not think we would ever conquer this country unless we break the very backbone of this nation, which is her spiritual and cultural heritage, and therefore propose that we replace her old and ancient education system, her culture. For if the Indians think that all that is foreign English is good and greater than their own. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. جبل رضي الله عنه أراد سفرا فقال: يا نبي الله أوصني. قال: اعبد الله ولا تشرك بالله شيئا. قال: يا نبي الله زدني. قال: استقم ولتحسن خلقك. قال: يا نبي الله زدني. قال: إذا أسأت فأحسن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. الحمد لله الذي هدانا الإسلام وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. अम्मा बाद, हर एक जर्रा चमक उठा है महताबे ज़िया बनकर,
ہر ایک ذرہ چمک اٹھا ہے مہتاب ضیاء بن کر، فضا کو جگمگایا آپ نے شمس الضحیٰ بن کر، میرے سرکار آئے درد عصیاں کی دعا بن کر، سکون قلب مستر غم زدوں کا آسرا بن کر۔ نبی پر لٹایا، اسے ابو بکر کہتے ہیں، جسے نبی اپنا رازدار کہے اسے ابو بکر کہتے ہیں۔ آج بھی جو روزے میں نبی کے ساتھ ہے اسے ابو بکر کہتے ہیں۔ روزے قیامت بھی نبی کے دائیں ہاتھ میں ابو بکر کا ہاتھ ہوگا، اسے ابو بکر کہتے ہیں۔ اسی لیے خدا نے بھی صدیق کو صدیق کہا، محمد نے بھی صدیق کو صدیق کہا، میں بھی کہتا ہوں صدیق صدیق ہے، جو نہ مانے وہ زندیق ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔